مشمش عصفور في أذن غزال، شرفت ضيفك يا عمز الجمال، يا ذات القد والقوام الرشيق، يا تحفة الرحمن رونق وكمال. عيناك تسبي لب الناظرها سحرا يسكن الأفئدة الخوالي، وجعي منذ رأيتك ازدياد، لولا ضيفتك لهلكت من هزال. ألا أطلت طبيبتي ضيافتي لأبرأ من شغفي بك العذار، أسألك الله يا غزال تحملي، أجيرك سقيم فرفقا بحالي. فردت الغزال من كمد بغرور، من ضيفك عندي يا نازلا باحتيال، فولوج الأكرمين بغير طرق باب غدر، وإن كان بك سقم واعتلال. وتشبيبك بي وإن كنت أنا الغزال، غلة وزلل يموت دونه الرجال. وإني أراك ستلقى حتفك عاجلا، من مغرم متيم مولع بجمال. فابحث لك يا عصفور عن مفر عند غيري قبل فوات الأجال، ربما وجدت من جنسك عصفورة تبني لها عش حب تملأه بالآمال. فذاك خير لك من أن تمزق جسدك أظافر شغوف بي لا يفنيه محال. فطار العصفور ناجيا بجلده مرددا، يا سليل طير الأبابيل، ما دهاك تظل نفسك لحقيرة وتهجر العصفورة سر الجمال. أميت مقلتاك أن بصيرتك الحسن كله للعصافير والجمال.